السلام عليكم، معاكم رحاب نبيل الزيات، والنهارده معناش قصة بس معانا صح كده ال ABCs. My first ABCs. وكنا اتكلمنا قبل كده على السنساتيك letter اللي هي ايه صوت الحرف، فخلونا ايه نشوف. A apple, arrows, astronaut, accordion, ape, alligator, ant, anchor. في أسئلة، خلونا نجاوب على الأسئلة. How many arrows do you see? شوف كده. How many? 1 2 يبقى ايه 2 arrows. Good job. Which object belongs on a boat? ده الهلب اللي هما المركب بتروح ايه لما بتيجي على الشط بتروح حطها علشان يمسك في ايه في ارض البحر، خلاص عشان ايه تقف بقى زي ما يكون بتركن. الانكر is belong to a boat. هو ده ايه الجزء من السفينة. شوف الحرف التاني B ب barn. البارن اللي هما زي بيت كده بيخزنوا فيه الحبوب الجرينز زي القمح والرز والحاجات ديت. بروكولي balloons butterfly bear book bee bike or bicycle. ودي اسمها بانجو. خلاص خلونا بقى نشوف الأسئلة ايه. Where is the musical instrument? لسه كنا مشاورين عليها دلوقتي. فين دي؟ musical instrument آلة موسيقية بانجو. Point to the vegetable. vegetable يعني ايه خضار. فين الخضار هنا؟ في أي خضار؟ شطورة بروكولي. يبقى بروكولي is a vegetable. نشوف الحرف اللي بعده حرف السي. cat cake chicken camel car carrots cow cherries. نشوف الأسئلة. How many orange carrots do you see? How many orange carrots? كام جزرة لونها برتقاني انتي أو انت شايفها؟ تعالوا نعد 1 2 3 carrots. صح كده؟ تلات جزرات. Which animal says moo? Animals. خلونا نشوف. التشيكن ما تعتبرش animal، تعتبر ايه؟ bird. صح كده؟ عندنا كم animal هنا في الصورة؟ 1 2 3. أنهي واحدة اللي بتقول مو؟ صح كده. awesome job. cow. الكاو هي اللي بتقول ايه؟ مو. ده صوتها يعني. نشوف الحرف اللي بعده. الحرف اللي بعده حرف الدي د. dog drum dress drill dolphin doll dinosaur duck. طيب نشوف الأسئلة. Where does a dolphin live? Where does a dolphin live? ادي الدولفين سمكة كبيرة بتعيش في البحر، يبقى dolphin live in the sea or ocean. Point to the blue tool. blue tool. yes صفحة مليانة blue. عندنا حاجات كتير قوي blue.
الدول لابسة بلو، الدولفين ممكن نقول عليه بلو، الدريل بلو والدرام بلو. بس هما بيسألوا على ايه؟ التول، الأداة اللي انت بتستخدمها في أي حاجة، في حاجة معينة. فالدريل هي الحاجة الوحيدة، الأداة اللي انت ممكن تستخدمها في حاجة. يبقى drill is a blue tool. Very good. نشوف الصفحة اللي بعديها. عندنا حرف الإي. earth, eagle, envelope, elf, elephant, basil, easel, egg, earmuffs. earmuffs دول بيحطوها كده زي سماعات بس عشان تدفي الودان، فازي كده اهي، يعني فيها فرو. نشوف الأسئلة. Point to the bird. Elephant is a bird? No, no, no. Eagle is a bird. نشوف السؤال التاني. Which object is red? حد شايف red هنا في الصورة؟ red؟ أي حاجة red؟ الإيرث red؟ No, blue. الإير مافس red؟ صح كده. يبقى هي حاجة object موجودة لونها red، يبقى هي ايه؟ الإير مافس. الحرف اللي بعده F. fox, flute, fish, frog, flamingo, flowers, fire engine or fire truck. وتعالوا نشوف ايه fan عشان بس احنا نسميه. What is standing on one foot? تعالوا نشوف مين اللي standing on one foot. السمكة واقفة على رجل واحدة؟ لا طبعا سيلي. هي ما عندهاش رجل. الايه؟ الفلامينجو standing on one foot. Where is the musical instrument? Musical instrument. شطورين. الفلوت هو ده ايه؟ الميوزيكال instrument. The flute is the musical instrument. ده حرف G. Gorilla, grapes, goose, giraffe, guitar, goat, grasshopper. بيحبوا هنا الحشرات قوي. Which animal has spots? Spots. Gorilla has spots? No, no, no. الجراف has spots. عندها ايه؟ نقط. عندها ايه؟ نقط. Spots. Point to the fruit. Fruit. The only fruit I can see is grapes. العنب هو ده ايه؟ الفاكهة الوحيدة اللي أنا شايفاها في الصورة دي. في الصفحة اللي بعديها ال H. هي اللي هي القش، بيبقوا عاملينه باكينج كده ورابطينه. الهورن، بيب بيب بيب، زمارة. هارمونيكا اللي هي ايه؟ اللعبة اللي احنا بنقعد نصفر بيها دي وليها أصوات كتير. hearts، horse، harp، hat، hippopotamus أو hippo، بيقولوا عليه hippo برضه. السؤال what can you wear on your head? What can you wear on your head? ايه اللي بتحطه على راسك؟ ممكن تلبسه على راسك. بصوا كويس. شطورين. الهات. How many horse do you see?
hearts. تعالوا نعد. 1 2 3 4. We have 4 hearts. يبقى 4 hearts in the picture. الصفحة اللي بعديها. ice, iguana, igloo, insect, island, ice skates, iron, ice cream. ونشوف الأسئلة. Where would you see a palm tree? Where would you see a palm tree? قايل لك هنا فين؟ في الايلاند. صح، يبقى احنا شايفين البالم تري فين؟ في الايلاند. Point to the object that can be worn. حاجة بتتلبس. Object can be worn. أنا شايفة دي بس الحاجة الوحيدة اللي بتتلبس. صح كده؟ ice skate بتتلبس عشان ايه؟ تزحلقوا على التلج. اللي بعديها حرف الجي. جه. jar, jacket, jellyfish, Jack in the box اللي بيطلع ده فجأة. jewelry, jet. ونشوف الأسئلة. أول سؤال what color is the jacket? Jacket what color? blue. أوكي صح كده. point to the orange stars. orange stars. حد شايف orange stars؟ بجد؟ في البوكس؟ أهي orange stars. صح كده orange stars. نشوف الصفحة اللي بعديها. نقرب كده ونشوف كي كازو not koala kiwi kite kilt وكتل. وتعالوا نشوف الأسئلة. What would you use to unlock a door? Unlock a door. What would you use to unlock the door? عشان تفتح الباب بتعمل ايه؟ صح كده مفتاح. هنستخدم المفتاح عشان نفتح الباب. صح كده نقفل أو نفتح الباب. طيب السؤال اللي بعده. Point to the object that can fly. Fly. Object can fly. الكايت can fly. نطير الطيارة. لا. lightning, laptop, lemon, lamp, lock, lion, leaf, leopard. هنشوف الأسئلة. Point to the object that is green. Object. Green object. دي الليف can be green. وبرضو اللامب شكلها green بس هي تتقال عليها أكتر object اللامب. فممكن نقول مثلا إيه اللامب هي دي الجرين. What animal has spots? الأسد عنده spots. No. الليبرد هو اللي عنده spots. عنده إيه؟ نقط. صح كده؟ منقط. الصورة اللي بعدها أهي حرف الإم. millet, motorcycle, moon, moose,
mouse milk monkey. ونشوف الأسئلة. Which object is in the sky at night? In the sky at night. صح كده، المون. المون in the sky at night. هو ده اللي في ال sky at night. What do monkeys like to eat? Monkey like to eat what? Peanuts? وإيه كمان؟ هنا في الصورة مكتوب موجود إيه؟ صح كده، banana. Likes to eat a banana. الصفحة اللي بعديها. needle. nutcracker. اوكي، اللي هو بنكسر بيه النتس، هو على شكل ايه؟ soldier. nest. notes. olives. or. ostrich. octopus. تعالوا نشوف الأسئلة. Which object would be used to sew? الحاجة اللي احنا بنستخدمها علشان نخيط. شطور، أنا شايفاكي هناك. النيدلز. الإبرة بنستخدمها عشان نخيط. 100. How many olives do you see? How many olives? olives أهي. وتعالوا نعد. 1 2 3 4. يبقى إيه؟ 4 olives. طيب. What has 8 arms? 8 arms. في حاجة عندها 8 arms؟ الأوستريتش عندها 8 arms؟ لأ. الأوكتوبوس عنده 8 arms. صح كده. البي بي ب ب اللي هي ملهاش صوت. احنا عندنا لخبطة شوية ما بين البي والبي. البي ديت بيقولوا عليها voiceless، اللي هي ملهاش صوت، بتطلع بهوا كده كده. piano. porcupine. pear. pie. penguin. pig. ew. peacock. pencils. point to the animal that goes oink. مين اللي بيعمل صوت oink؟ أنا أقول لكم علشان ممكن أنتم مش عارفين. البيج هو اللي بيعمل صوت oink. How many pencils do you see? How many pencils? pencils. تعالوا نعد. 1 2 3. يبقى عندنا إيه؟ 3 pencils. ده حرف الكيو ك. quilt. الكويلت دي عبارة عن إنها زي مفرش سرير في العادة، يعني بيتغطوا بيه. بتبقى عبارة عن إنها زي ما انتم شايفين كده مخيطين مربعات بأشكال حلوة. دي حاجة تراديشنال زمان يعني، ولغاية دلوقتي موجودة وغالية. كويل. روبوت. رابت. ريك. الريك دي بتبقى زي شوكة كبيرة بتشال بيها ورق الشجر لما بيقع في الخريف، بتتجمع بيها يعني. رادش اللي هو الليفت. رينج. كوارتز اللي هو التجميع، اللي هو الكوارتز من الرمل كده، تعمل من الرمل. question. خلونا بقى ايه نشوف الأسئلة. Which animal has a fluffy tail and floppy ears? Fluffy tail. Fluffy tail. Fluffy tail. Look at that. عنده fluffy tail. صح كده، عنده fluffy tail و floppy ears كده متدلية كده. حرف الاس. shark. strawberries. strawberry هي واحدة بس. saxophone. socks. sock عشان هي فردة برضو. seal. starfish. snail. shell. تعالوا نشوف الأسئلة.
What can you wear on your feet? Wear in your feet, on your feet. ايه اللي ممكن تلبسه في رجلك؟ مفيش غير الصك. صح كده؟ نلبس الشراب في رجلنا. شطورين. Point to the brass instrument. brass اللي هو معمول من النحاس. instrument آلة بنستخدمها معمولة من النحاس. صح كده؟ يبقى ايه الساكسفون هو ايه الآلة النحاسية اللي احنا بنستخدمها. شوف الحرف اللي بعده. T tree, turtle, tiger, tomato, tape, tent, truck. ونشوف الأسئلة. Count all the green objects. Green objects. 1, 2, 3, 4. 4 objects. لونها ايه؟ Green. ايه 4 حاجات. Which animal has a shell? الأنيمال اللي عنده shell. تايجر عنده shell؟ No no no. يبقى ايه؟ الترتل هو اللي عنده ايه؟ shell. عنده اللي هي الصدفة اللي بره ده الجامدة ديت، هي دي اللي عاملة زي السبون دي، هي دي ايه؟ الشل بتاعته، ظهره. حرف اليو. unicycle العجلة اللي بتبقى بعجلة واحدة. umbrellas عشان هما مين. vulture الصقر. صقر ولا النسر؟ كده الصقر. vegetables الفواكه الخضروات. volcano البركان. vacuum وايه unicorn الحصان اللي هو ايه الخيالي ده. وتعالوا نشوف الأسئلة. What do you use when it rains? Umbrellas. We use umbrellas when it rains. لما المطر بينزل. What can be grown in a garden? Grown in a garden. صح كده. vegetables can be grown in a garden. نزرع الخضار ممكن منها الفاكهة، بس هنا في خضار بس. فين؟ في الجنينة بتاعتنا. تعالوا نشوف الحرف اللي بعده. W والإكس. يبقى W wheel barrow اللي بيستخدموها عشان ينقلوا الطوب والزلط والحاجات دي. walrus اللي هو مش عارفة عجل البحر تقريبا. wood watch. وهنا السؤال how many pieces of wood do you see؟ محتاجين نعد مع بعض. how many 1 2 3 4 pieces. يبقى عندنا ايه 4 pieces of wood. which object can show the time؟ الحاجة اللي بتورينا الوقت. صح كده. الواتش. الواتش كان ايه can show us ايه the time. طيب نشوف الاكس. whistle. احنا لسه في whistle تبع ال W sorry. والواجون. تعالوا نشوف الاكس. xylophone والايه والاكس راي. ده ايه الحاجتين اللي تبع الاكس. حرف الواي والسي. طيب الواي يخت وياك يلو كرايون ويارن. في حاجة تانية في الواي؟ لا ما فيش حاجة تانية. تعالوا نشوف في الزي. الزي زبر السوستة وايه زيجزاج. الرسمة دي بتعتبر ايه زيجزاج. زبرة كلنا عارفين الزبرة. نشوف السؤال. point to the object found in water. object found in water. ايه ترى اللي موجود في الووتر؟ صح كده. المركب هو اللي بيبقى في المية. which animal is black and white؟
or white and black. الزيبرا هو ايه؟ البلاك and white. صح كده؟ شاطرين 100. وكده احنا خلصنا في alphabetical game. Point and name the first letter of each image on this page. نقعد بقى ايه نلعب ونشوف ايه كل حاجة موجودة في الصفحة ديت ونقول على اسمها. يبقى ايه؟ horse starting with H، ها؟ balloons starting with B، robot starting with R، a pencil starting with P، octopus starting with O، car starting with C، bike starting with B، laptop starting with L، key starting with K، flamingo starting with F، alligator starting with A. ودي ايه دي؟ المهم xylophone starting with X، volcano starting with V. صح كده؟ وكانوا بيقولوا عليه ايه ده؟ الواحد نسي. earth starting with E، question mark starting with Q. ودي كان nutcrackers اللي هو اللي بيكسر النتس اللي هي الجوز واللوز والبندق. يبقى starting with N، olives starting with O، igloo starting with I، zipper starting with Z، unicycle because عندها عجلة واحدة starting with U، strawberry starting with S، giraffe starting with J، tree starting with T، dinosaur starting with D. ودي اسمها ايه ديت؟ الواحد نسي. عندنا حاجتين. wheelbarrow starting with W. هي دي ياك؟ لا مش ياك، ده أنا نسيت. هو ما كانش موجود هنا متهيألي، بس أنا ناسية اسمه أصلا. ده بالذات في الشتاء في التلج مع كريسماس. وهنا ايه الصفحة اللي بعديها شوية حاجات والحروف بتاعتها. خلاص maybe هنا بس البير مشوفناش البير متهيألي في الصفحات. موتور سايكل شوفناها، الويسل شوفناها، صح كده؟ وكله تمام. و the end.